اصلا هاي المشاكل ولا شيء، الا خليكم تصيرون خراب، مو اخوان اصلا. يا ربي ظافري موتني، ما ادري ايش بيهن. هاي ايش عجب جيت عيني؟ عمو طبابي. عمو طبابك وانت تسمع كلامه استاذ؟ هو قال لي. ومن قال لك تسمع كلامه؟ بسيطة، انا عنك وعلمه يتدلل. هو شنو قام يتحكم النوب بيك؟ يلا امشي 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 امشي، خل نروح نقول لابوك. يلا، اقول لك هذا مو حال مصطفى ترى احنا بيه، يعني كاظم يروح يكسر البايسكل مال ولد وما يخليه يلعب حاله حال الجهال. كاظم كسر البايسكل؟ اي كسره. لا بابا، ما كسر. ايش؟ ولا كلمة ولا حرف تحكي. على كيفك، على كيفك فاطمه، فهميني شنو ما المشكله؟ اقول لك اني اخوك ده قام يجوز ويتحكم النوب حتى بالطفل، ما يصير. ضربك مو؟ وينه كاظم؟ وينه؟ لا ضربك. كاظم وينه؟ بس قل لي. برا هناك، اروح شوفه. من اقول لك شيء نبه، مرة ثانية لا تكذبني. بابا هو. ترى انا اعطيتكم مجال اكثر من اللازم، والحسين الزمكم الشارع، فهمتوا ولا لا؟ بابا شكو؟ من احكي قومي، شنو حطيت لي رجل على رجل ورجلك هنا يقتل بهذا؟ قاعد. ها؟ رجلك يقتل بيه، شو وقت قتله؟ بالشارع. قاعدة بالشارع. بالشارع قتله هو، وينه؟ والله ما سوى كلها من جوا راسك. غزل، من جاي احكي وياك احكي وياك، فهمت ولا لا؟ وينه هو رجلك؟ يعني مرتك تدفعك وتجي عليه. شنو ادفع انا؟ انا هرباني؟ جاي اقول لك الولد. خير شر. كاظم، شلون تمد ايدك على الولد؟ حريما يا ولد. تمد ايدك على صادق؟ انت شنو هيك وصلت بك المراحل؟ وقت ماتها مصطفى. صغيرون انت؟ مصطفى. كم مرة قلت لك اذا تريد تحاربهم تعال حاربني لي. عمو ما تزيد عليك. لا تحكي وياك كاظم، انا جاي احكي وياك. ما انا مو بعينك. غزل سكتي. مصطفى. غزل سكتي، انا واخوي جاي نسولف. كاظم، كم مرة انا قلت لك، كم مرة قلت لك اذا عندك مشكلة وياهم تعال واجهني الي. مصطفى كافي، مليت، اقول لك ما ماد ايدي. كاظم لا تتجاوز، ايدك لا ترفع علي، فهمت لو لا؟ انتم كثرتوا المشاكل، وهاي ام المشاكل راح تدمرنا دمار، فانا ما راح ابقى هنا، خلي هذا البيت اليكم. الله محمد وعلى وياك، على هواه. هسه بس انطيني اليوم اروح ادور لي بيت وما على هواهم، على هواهم. كفوني شركم. هسه نروح كفوني ندور شركم. بس. كفوني شركم. ان شاء الله. كفوني شركم. بحظك وبختك. عم علي، انا محظ وبختي، انت رجال مو مؤدب، تمشي بشور مرتي. واخيرا واخيرا راح نرتاح من عندهم، راح نعيش حياتنا. انتم هم صوتكم، انتم الاثنين، انتم هم فزعتونا من هالبيت. تصيح علي. انت فاطمة شنو؟ شنو؟ شنو تحكين وياي من ورا شو خشمي؟ سويت لك اني؟ شنو شو سويت لي؟ اخوك يسوي مصايب تجد. انت شوف شافت عينك، بعد شو اسوي له؟ ضربه طلقه؟ خو ما ضربه طلقه. كان مصطفى. ترى لا تحكيني ايش، ترى حتى انت وديش ليش، فهمت لو لا؟ اي صرنا ما نعجب هسه، صرنا ما تريدنا. خرب هذا البيت والله. اي احنا.